السلام عليكم. سلام. البارتي الثانية نتاع ليسي سوزوكي سويفت. سويفت جاي من البنكة من تسكي ترانزاكسيون. اما زاد جاي طلع من حاجة أخرى اللي هي خذاو الاسم من عند شركة أمريكانية تعمل لي فواتور دو كورس اسمها سويفت انجينيرينغ، وخذاو لوتوريزاسيون باش نجموا يستعملوا الاسم هذاك بيسكم يبيعوا فيه في أمريكا زادة. الحكاية هذايا عام 99 هذوك كلهم فهمت الاسم خاطر قديم عندهم هما توا. والاسم ابارامون حسب ما شفت من هو كان في اليابان كهو سويفت كان كولتوز زاد عنده الاسم، ومن بعد ابارتيغ دو 2004 ولا سويفت جينيراليزي في العالم الكل. حبوا يقعدوا فك الغلطه اللي عملتها تويوتا اللي سمت الكورولا اوريس في الاوروب اسمه في الازياء اسم فوالا خاطر ذا راهو فونت كوميرس. لا توا هذاك سويفت سي صحيت فوالا. باهي هي غوستيلي احنا حكينا على الاكستيريور تنجم تفرج بارتي اكستيريور تلقاها اون ليان، وثم زاد لو موديل الاخر باش تلقاو لا فيرسيون اللي تحتها اون فينيسيون باش نحكيو لكم عليه فيديو سيباري تلقاوها زاد اون ليان الفوق لهنا. دونك باش نحكيو لهم على الكفر. ايوا كفر قبل هذاك سامحوني. هذا سي المفتاح من شيرة مكتوب عليه سوزوكي، ومن شيرة فيه فيغوياج ديفيغوياج هكا، وعندك بطبيعة الأمر تري جابوني تري جابوني، وعندك حاجة أخرى اللي أنت تنجم تفركوا من بعضه وتلقى المفتاح هذا يولي يحل الدار ولا تمشي به البحر خاطر ما يسددش خاطر هذايا تنجم تفسد وكل دونك تعمل غطس. كيفاش فوالا باهي أبار هذاك الكل يلزم هو فيه ديجا هو بورتوكلي في حد ذاته ولا لازم نعطيو معاه بورتوكلي؟ لا لازم نعطيو معاه بورتوكلي. نعطيو معاه بورتوكلي يا جماعة سوزوكي نعطيو بورتوكلي للكليونات. فوالا افرحوا بهم. افرحوا بهم. قداش 5000 يعمل حتى أكثر. أنت والجو. أنت والكاليتي. هاي اش عندنا قلنا احنا؟ دونك هو اللي ما يتراوش هما توا اون فيت فما دو بوتون، واحد على اليمين واحد على في الوسط ديزون. اللي على اليمين يحل الكهرباء بنزلتين فوالا، وكي بنزله واحده جوست يحل الكفره كهرباء. نزله واحده يحل الكفر، واللي في الوسط يحل كان الكفر. فازي هاي برا خلي يشوفوه عاد بالرسمي هم. سوربريز زوز هذوم. فهذا الفيرواج اللي نعرفوه في الالكتريك تاع الكفر، وهذا اون فيت كيما اللي موجود على البواني. اكزاكتومون هو بالضبط. وهذا لو برانسيب هذا موجود في برشا مفاتح نتاع بليزيور مارك. تنزل نزله واحده تحل الكفر، ولا تحب تحل الكفر وتوت لا فواتور تعمل نزلتين. اي هو توا ما خير حطوه هنا ولا حطوه هنا. والله هو براتيك سي انتيليجون. انا جو سي انتيليجون. اي وله فيلوزوفي معناها مختلف، كل واحد كيفاش يفكر. هما انا خاطر قبيلك في الاوف قلت لك البلاستيكه هذه يديهم صغار يديهم اي احنا خاطر انا لابيتود نشوفوا لي بواني اللي في الكوفر سواء واحده ولا زوز اكبر شويه. اول مره نشوف معناتها حاجه صغيره مي اون ميم طون براتيك راهو في لافير معناتها هكا. هما العباد اللي يعرفوا لازي سواء اليابان ولا كوريا ولا اندونيسيا وماليزيا والبلدان الكل ناس قصار، احنا نسميو كبار عليهم. احنا معناها التونسي كي يبدا راجل 175 يتسمى قصير. فهمت؟ مراه لازم تحت 165. اليابان يولي 175 هذاك النورم نتاعهم. فهمت؟ معناها حاجه باهيه كوتي فينيسيون عطاونا شويه. انا هذه عجبتني خاطر ما فيهاش تقشف. باهي صحيت. تقشف عملوه هنا. فوالا جاو 5 سنتيمتر تحتها وعملوا. والله خاطر كانوا نجموا غلفوها بلاستيك راه. حكينا حتى اللي احنا راهو الستاندار نتاعنا راهو ماهوش موجودين في البلدان الكل. راهو فما عباد مادام يتحل ويتسكر وياهي معناتها اموره واضحه ما يهموش في كاش هوني ولا هذيا ظاهره ولا هذيا عريانه. فايده افيكاس ما تكسر. فوالا فايده وتصلح في ساعه ورخيصه. ورخيصه. اي هو في الاخر تونس ولا تكاك زاد. شنو اللي هو هكاك؟ يا هكاك يا باش تولي الباخ كله كراه بقدم. صحيح. واحده من اثنين. كوبا. والله. هافان. اي بالحق ما هكاك عندك حل. يا باش نرخصوا في صحيت فوالا. ولا باش نوليو كراه بنقدم. باهي. دونك هنا حاجه اخرى زاد ملاحظه انه هذوما عريانين. شفت هذاك لي زانتين هذاك الريزيستونس. داكور. لي زون ريزيستونس تاع ديزومبلواج تاع اللونات اريير. هذا ما حقيش علينا هكا ولا؟ خاطر اون ديري سي دو هكا كي تشوفها
تقول حاجه ما كملتش، واحد بدا في حاجه وما كملش معناتها. وسورتو اللي هما خدموا البلاستيك هذا. فوالا سودور. اي صحيح، خاطر انت خدمت هذايا. طريف صغير هنا يجي هكا باش يسكر هذايا. فهمت؟ هذاك شفت عريان وقلت بالعاني تلقاه سي كابتور نتاع لونتين باش يبداو اقوى. خليوهم عريانين باش يكبتيو خير. لا لا هما توا هي شفت برشا ولاو يعملوا لونتين تخرج. اي هو الرمارك تاعك باهي علاش؟ على خاطر توا نفهموا حتى هنا. شفت احنا بدينا نحكيو قلنا حطوا شويه تكنولوجيا من بعد نقصوا شويه هنا، خاطر هو كيكه كيما الروسيت نقص فازات من هنا باش تطيح. كما ان اكيليبر كان صرفت هوني باش تشوفها ساكريفي كيلكو بلوس. باهي من بعد كفر نتاع 270 معناتها هي ما نساوش سيتادين على ليميت 5 سنين اخرين باش تولي مني سيتادين. صحيح، خاطر كلهم كبروا. قعدت في لي ستاندار دي زاني 2000 معناتها. هما لي ميني سيتادين باش نعملوا ريمارك صغيره على لي سيتادين. لي ميني سيتادين تقريبا في 3 متر و60. فوالا ما بين 3 متر و50 و 3 متر و60. احنا غلطونا في تونس. باهي جابوا لنا الكون ايديس تخابوها هذيك. صحيح، اما هي اكبر خاطر فما ليديس اصغر. الاصلانيه اللي هي ديستريبي في الاوروب اللي 3 متر و60 كي بيكانتو بالضبط. واللي سيتادين ليميت تاع 4 متر تلقاها 3.95 فما فوق. اما تو فات ال 4 متر. صحيح. اما نحكي صرحوا تو صرحوا فير ال 4 متر. هذوما قعدوا بالنوسيون القديمه تاع لي سيتادين، هي والياريس والميتسوبيشي ميراج. الاكثريه سي ديزازياتيك اللي قعدوا اقل من 4 متر. قعدوا في سيتادين خاطر هما عندهم فينومين تاع الكيكار اللي هما اقل من 3 متر و40. دونك هما لي ميني سيتادين تاعهم اقل من 3 متر و40 والسيتادين تاعهم في 3 متر و80 ديجا 40 سنتي ديجا حاجه باهيه. فوالا دونك هاجي خلينا نشوفوا شويه هنا على الفينيسيون. عندنا لاغو غاليت اما الخدمه نظيفه. شوفوا هنا انا الحقيقه قعدت نتفرج في صنعان كيفاش المعمل عندهم في الهند لي تكنولوجي قريبه برشا لوروب. من بعد لا ريدكسيون تكون هذيك حكايه اخرى. خاطر تنجم تكون عندك تكنولوجيا مش نورمال وروبوات مش نورمال، اما وقت اللي تجي باش تحط عندك بيدجي. بيدجي لازم تتكلف $6000 باغ ما تفوتش نقطه وارجع للستارت. منين باش تتقرمشهم هذيك حكايه اخرى. باهي هنا عندنا الاكليراج اللي انت زاد تنجم تخدمه. اول مره نشوف هذا. هما اللي زادتيك تقريبا. اول مره سي براتيك اما ما نعرفش اسكو تنجم تنساها تشعل. لا يدفى، خليها تشعل تطفى بها لوحدها. حيت انت اون فيت عندك ان سيليكتور كيما القدام كيما دونك فاي فيان يتسمى. با فورسيمون على اليسار يخدم بعد يولي على اليمين يخدم. صحيح. فهمت؟ تخليه ديما بيرمانون طافي. باش تخليه ديما طافي ولا تنجم تخليه يخدم ويقص وقت يتسكر الباب. داكور هوني عندنا هاو فين نجم نعلقوا حاجه غادي. فوالا سينو سي ان كوفر نتاع كنبه تاع وسط البلاد ما ينجمش يكون اكبر من هكا. هوني ان بتي رونجمون اون فيت هنا محطوط تصويره الكريك. هوني هاكا خاطر الكهرباء مازالت جديده وكل دونك مازال ما حطوش في بقعته. هنا هاي بلاصتو هنا يتحط هوني. هاكا نشوفوا حتى نيفو كونسيبسيون ميكانيك على اللحام وكل شيء. هو معناتها لو كوفر سي تري كوريكت جو تروف. الكوبر نتاعو ولا اي وعندك عاد ما نسيت المهم تابل و انتير دو تير. دونك اذا كانت تستحق انت وهي موجهه في بيتيت فامي معناها ولا جون ولا حاجه. دونك ينجم يقعد 4 زوز التالي وزوز قدام وعندك بلاصه وين تحط حاجه طويله. فهمت؟ معناها باهي في الجلوبال باهي على جلوبالمون. دونك نعملوا طله من هنا نراو اللي فيها ليزوفيكس هاو بالمناسبه معناها خاطر فيها ليزوفيكس هاكم هذوما لي زاكروشاج نتاعو منا. باهي برا فين نمشيو تويك؟ نمشيو نقصدوا ربي شوفوا من جنب. لازم نحل لكم ولا عندنا حلين تو باش نحلوا خاطر كنا حالين كان الكوفر. يا نحل مره اخرى بهذايا ولا نعمل نزله زاده مره اخرى غاديكا ونحل. انا كيما تحب انت فوالا. دونك نعاودوا نحلوا اوكي. فوالا يتحل. يا سيدي دونك اش عندنا نحن لهنا. هاي فوالا هنا هاك البلاستيك اللي في الباب. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا على البلاستيك. هنا فيغوياج انفون سامبل على الاخر. اقعد صافي راني جيتك. باهي هنا اش عندنا بلاصه تاع دبوزه ماء نص لتر ظاهره. هاي هنا كيما قلت هنا مبدلين الكاليتي تاع البلاستيك. هنا ولا سوفت
لسه هكا سوفت بالطبيعه مش سوفت اما خير شويه ديزون مش احرج خاطر انت كنت تحط يدك غاديك هو احرج باللونغ ديستانس ينجم يفتقك من بعضك بعدين فوالا باهي ايش عندنا توا قاعد بالكدا كمان كوريكت تري كوريكت كوريكت تري كوريكت ما تنساوش اللي الكهرباء ماهيش طويله معناتها تنجم تدخل ساقيك اللوطه وكل والله زين السقف زاد مازال 4 ولا 5 سنتي كونتريرمون كي تغزلها من برا تظهر هي فلوتونت من تالي اون ديري السقف تاعها واطي ما كي تطلع لكن اللي فيه كيفاش كأنه هكا كوربي ولا كيفاش عاملينه ماشي من فوق نو فاز اومونير من شيره بركه من شيره واحده هذا ماهوش قاري ما يقراش مش ما يقراش فوالا هنا نشوف في الوسط ثم حتى شيء جوست وين نحطوا دبوزه يظهر هكاكا وي ولا سوندريي ولا هاي اللي هو هنا كما قلت قبيله عندنا ليزوفيكس هنا ليزوفيكس فما شاكودوار سكي با معناتها جينون خاطر الكاتيجوري هذيا ما عندهمش شاكودوار دوفيس فما سي تري جابوني لو فيت لي تو لي بوانيي معناتها ترى سكرنا الباب خلينا نشوفوا كيفاش كيتسكر بعد نوريكم حاجه فوالا ايوا كيفاش وصل كيفاش قاعد عالي السنتور سنتور دو كيس عالية سو كي فيه ما فماش برشا لومينوزيتي وما فماش برشا اما تحس اللي انت سخانة تدخل لي كلوستروفوب بوتيتر ينجموا يحسوا روحهم ياسر عليهم ناقصة ضوء داكور اما جلوبالمون في التوشي الكونتر بورت وكل لا والله باهي بون ابخي ما تنجمش تحكم قاعد هكا لازمك تعمل 200 و 300 كيلومتر وانت قاعد كويس برا نمشيو الى الامام هاي لو كان شنوري هنا فايت هاي نحكيو على الفيواج هنا خاطر هنا كالعاده كان هذاك باهي هنا اللي يتبدل شنو اللي يتبدل هو انه اللي كان غاديكا اللي حكينا عليه نتاع السوفت تاتش هنا ولا قماش وهوني زاد معناها فايت كايني معموله نتاع دوز ادولت زوز كبار وثلاثه صغار تقريبا معناها الاسبري هو ذاك حتى هنا الاكسبلوتاسيون تاع الباب كيفاش دبوزه اكبر هنا فين تحط اوراق نشوف هنا كيفاش عملوا الفازه هذيا تمضى هنا عندي تويتر الفوق هنا مجهودات في قدام اكزاكتومون موش فرد باب واحنا عملنا ريمارك في دوت ريسي قلنا ما يجيش باب باساجي ولا كوندكتور يبدا معناتها اونتر غيومي لو كوست كيما الباب التلين لازم ان مينيموم هوني حاط لك قماش سي ديجا با مال هذول افيك سيتي في كي زعما الو صح معناتها سي اكسبتابل اللي هو بيدو نلقاو هكا غادي على تابلو دور من الفوق هو بيدو الرابيل هنا كيفاش طاير هنا وفما اللي حاطين فوق كربون في بلاصه هذي والله باهي سينو هنا اش عندي هنا حاجه زاد يعطيوها اهتمام كبير هو من جنب يغطيوها هالغارنيتور هذيا شفت الجنب نتاع الكرسي ديما يغلفوه ما يخليوش السكه ظاهره فهمت تلقى في دوت رياليزاسيون كي يتيح للو كوست شو يعمل يظهر يخلي تولي تشوف السكك بالطبيعه هنا ماهوش ما ثماش لو ريغلاج موتور نتاع الكرسي في الكاتيجوري هذيا قليل ياسر شكون اللي عنده دونك هنا هذايا الريغلاج نتاع الدوسيي ولا هنا بطبيعه الامر عندي تقديم وتاخير تاع الكرسي اما نشوف هنا كيفاش عاملين الكرسي والله انا يعني باهت فيه الكرسي معناتها شفتو كبير كيفاش كبير ولا كاتيجوري وفيه الغرقه فيه معناتها تحس روحك قاعد بالحق معناها ويابسين شويه كرسيها معناتها تخمم في عباد في 10 و15 سنه كهرباء لازم تشد بون هما نتصور هكاك بعد الكونسول سنترال اورينتي ليجيرمون الكوندكتور باش نوري جوست البواط غون تري ليجيرمون فوالا من بعد شنو هي بواط غون كوميم مش خايبه تهز لو مينيموم تهز الكتاب وتحط ورقات هكا وكل باهي مش خايبه باهي وريهم الكرسي نتاعك من الجهه الاخرى ونرجعوا احنا لهنا الوغ الكرسي نتاعي انا زايد عليك زايد على الباساجي دونك الريغلاج موتور هو امبورطون برشا في السوقان خاطر تلقى لا ميور فيزيبيليتي راهو والفيزيبيليتي تدخل في السيكوريتي راهو
السياج ريغلابل اون اوتور راهو ماهوش جوست كونفور، راهو عنده اسبي سيكوريتير قوي برشا. تعرفني ديما نعطي راي على الفولون. الفولون فريمون تحفون. انا جو بونس اللي وقيت دو فير ايفولوي اللوغو تاع ماركه. وقيت نحسو هكاك كي نوصلو نحسو بدا هكا يقدم شويه اولد شويه في البوان دو هكا لا توندونس توا ما عادش معناتها يعملوا صغروا حاجه افين فهمت. مي سينون الفولون ياسر مزيان. مي بلا عاملينو مي بلا خارج عليها في اللي هي سي فواتور هكا دو فيل هكا تري ديناميك ديناميك وكل. حتى في الاوروب يحبوها، كفورمه يحبوها وما تلقاش شكون شاري سويفت يحط لك نوت خايبه بعد عام ولا عامين، ديما لي بيان نوتي ils sont satisfaits de leur achat. هوني كل شيء بالمقلوب، سو كي مفخاب انا بارابول الستاندار نتاعنا في تونس مستانسين على اليمين الاكثريه لي بوطون، ولا هوني بالعكس البوطون على اليسار، وهوني ما تنزلش عليهم بالعكس تمشي لهم من الثاني. ريت كيفاش سي اون اوتر بسيكولوجي صحيت ماهيش لي زابيتود نتاعنا. سا ريست براتيك ميم سي تاو لي بوطون نحس فيهم كمان ماهمش صحاح، فهمت مانيش نحس في اما التليفون معناها مش تاع تليفون هما اللي تاع تليفون ماكش تعملهم كل ما تطلع باش تنزل عليهم. بار كونت اللي فوق شنو نقول لك فيهم اللي في الكوموند هاي هذوكم اللي بالحق هذوما ماشي جاي هذوما جو سوبوز موجودين راهو في دوتر برودوي دو سوزوكي ماهوش في هذيك. هو بالنسبه للكونتر بورت اش عندك مغاديك؟ كونتر بورت كيما اللي وريته انت، زايد عليك انا لي بوتون دو فيتر الكتريك والريتروفيزور راباتابل الكتريكمون مي دو لانتيريور معناتها كي تهبط انت ما تنجم تسكر الكهرباء ما يتسكرش. دونك لازم تنزل على البوطون هذا سو كي ديجا با مال راهو خاطر الكاتيجوري هذايا ما فيهمش راباتابل ما فيهمش ما فيهمش ريتروفيزور. لا ما فيهمش معناها لو راباتمون ماهوش حاجه اللي مش حاجه معناتها ايفيدونت باش تطلع تلقى ريتروفيزور راباتابل. شنو اخر هذا قلنا اللي اوتوماتيك امبولسيون في طلوع والهبوط كوندكتور كهو معكم مكتوب اوتو. هوني عندي البوطون تاع ديزاكتيفاسيون دو لو اس بي اللي هو اهلا وسهلا سامحني اللي هو ما كانش موجود صحيت. En fait, سوزوكي عملت اون رياكسيون للي صار خاطر كيما حكينا على يوندي طلعت الجران اي 10 ردتها قدها في الكبر 3 متر و80 خاطر هي 3 متر و84 85 دونك ولات تحب تعملها كونكورونس ليها هي خاطر هي ليدر دو مارشي. سويفت هي الاولانيه في الهند دونك يوندي طامعه تحب تفك معاها شويه دونك عملت لي ستاندار نتاعها على كوبيي لي ستاندار نتاع سوزوكي باسكو هو الناجح. سوزوكي عملت اون بتيت رياكسيون انها الا غستيلي الكهرباء ساعه، وثاني حاجه زادت لو اس بي اللي هو غير متوفر في الجران اي 10. وي فوالا حاجه اخرى بالنسبه للو اس بي ما نعرفش، انا راني قريت كلكو كومونتير نتاع عباد شراو سويفت في تونس. il parle de la direction اللي هي ما ترجعش وفما طون دادابتاسيون عبد مش مستانس. ما نعرفش اسكو التفسير شنو هو طلع عنده علاقه مع ديريكسيون هيدروليك ولا الكتريك ولا عنده علاقه مع ستابيليتي نتاع الكهرباء ولا العجالي ولا كاريمون لو اس بي جي على ريسكوس دو معناتها سو بوان. نجاوب تو ولا في الروت؟ في الروت تعطينا كل شيء تو مزمر على فيلم لازم في الاخر نعرفوا شكون اللي يقتل، فهمت؟ مش كل شيء هذا تو نحكيو عليه في الروت خاطر ثم 3 ثم en fait 4 تيب دو ديريكسيون. البقيه تلقاوها في البارتي روت فسروها خاطر الكهرباء تمشي خير غادي هكا ولا بر هاي برا. خلينا نكملوا قرب لنا ايهاب شويه فوالا باش نعاودوا هنا باش نشوفوا شنو هما الحاجات اللي يطلعوا كيف باش نحطوا كونتاكت. فوالا خاطر يحبوا يشوفوا ساعات لي كوموند اللي موجودين غادي. فما لوميير روج شعلت بون ما عنديش فكره في الليل تبدل ولا ان شاء الله ما تطلعش تجهر العينين خاطر ماك تعرف سور لونغ ديستونس ان روج باغي ينجم يقلق. صحيح. باهي سينون اما هو يعطي اون امبيونس سبورتيف بالحق تشيخ عليها. فهمت. احنا استعملنا كلمه لو كوست برشا مرات اللي هي
جو بونس ماهيش في بلاصتها في كل شيء بالضبط. اي ساعات نجم تبلاسيها سي ان بو ليجيتيم اي اما ساعات الكهرباء تقول لك راك ظلمتني كي تطلع مانيش لو كوست أي. جينيراليست اي كي تطلع أي. كي تطلع في وسطها وتبدا تثبت في الجلوبال نتاعها تقول يظهر لي عملوا لو بون كومبرومي وي هي قوه لا فورمول اللي ما بين لو كوست وجينيراليست اونتر لي دو وهذا منين يجي على خاطر سوزوكي ماهيش اليوم تعمل الكرا سوزوكي اكسبيريونس كبيره برشا دونك هما ينجموا يجي الشوفوش يمسوا تطيح الكو وهما يقاعد الاسبري نتاعهم اي وهذيك هي القوه بالرسمي جوستومون انا توا سامحني كي نشوف شفت هذي ابار لا توا ثبت فيها اما ما فماش لو كوست هكا اي لا ما فماش مستحيل معناتها معناها مستحيل تحس لا في التوشي لا في البيرسو لا في حتى شيء معناتها ما ارغونوميكمون كي تغسل اي صافي هكا الفا روميو صافي حاجه معناتها معناها بالحق هنا وغسل الكاليتي حتى نتاع الافيشاج اي هذيك علاش قلت معناها هنا وكلهم لي كوموند واضحين مريقلين ماهمش برشا وكل مع العلم انه اللوطه لهنا ثم يو اس بي واكسيليير بلوس هنا بريز 12 فولت بلوس هنا ان اسباس مريتي هذيك بشويه باش كسرهم سامحني دونك هنا تنجم تحط تليفونك وهنا عندك اوز قداش تري بيان اكسبلوتي اي وحكينا فيها هذايا في الارتيغا اللي قلنا عندهم دي كوموند وعندهم دي بوتون كي غيوس شويه معناتها لا كاليتي جلوبال دو برودوي تقول هذايا كانوا باراشوتي هكا ولا كيفاش نجم يبلاسيها وهو في مخه ماشي فيغ الاسبري هذاك اللي حكينا عليه اش قلنا هما هذيك القدم والاستوار نتاع الماركه هي قوتها غادي بالحق معناها نحكيو هنا راهو فيلوزوفي ماناش نشكروا في الكهرباء البويز دون سون استوار صحيح خاطر هما عندهم برشا يخدموا في حكايه هذوما الكل وبرشا ايتود نتاع لي مارشي يعرفوا لي مارشي العباد تحب ويعرفوا وين يهزوا الكهرباء نتاعهم من غير لا يطيحها كي تبدا من غير استوار تبدا جديد ما تنجمش تعمل خاطر ما تعرفش سي فري وما رجعلكش لا فيدباك لا حتى شيء معناها برشا يلوموا على وليس باغ اكزومبل فهمنا نحكيو واحد دخلنا موضوع في الموضوع نحكي لا صحيح الاكزومبل صحيح خاطر فرق ما بين ان سيكل دو ديكسبيريونس وواحد عنده 10 سنين ولا 20 سنه صحيح فوالا سينون نو هذا سي نورمال يابس سا طون با معناتها باش يكون حاجه اخرى عندنا حاجه اخرى بالنسبه هنا في النيفو احنا قبل الاخراني النيفو اللي بعد يولي فيه ليكرون اللي تنجموا تلقاو فوق اون ديسكريبسيون ليكرون نتاعها يجي فيها فيسيون جوست اللي بعد هذيا البوست فيه البلوتوث كامل البوست معناها اللي ما يحبش اكرون تاكتيل هذا في كل شيء معناها هاك في سي دي في كذا وعندك اليو اس بي بطبيعه الامر تنجم هنا لي ريغلاج بطبيعه الامر هنا هاكا باس وتريبل وبالونس وفايده باش تفهم هنا التالي فرونت ورير دونك هنا باش نفهموا اللي فيها 4 او بارلور بلوس دو تويتر راما هنا قبيله وريناهم راما هوني دونك تنجم تركح الصوت بهذيا بيان سور اللي عنده كوليكسيون تاع سيديات عنده 20 سنه ما سمحهاش فينتج ياخذ سويفت سينون هنا خاطر جينيرالمون ثم الالارم وكل تنجم هنا ترى السينيال نتاعها والورنينغ بالطبيعه ثم البوطون هنا ديماراج سون كلي وبالطبيعه غادي الاورديناتور دو بور ان فيت تنجم تبدل الحاجات بدو بوطون برا ما غاديك تعطيهم انا هوني نتاع فوالا غادي اوتونومي ديستانس باركورو اوكي جو هذاك الكل فوالا انا من هنا عندي قداش تكونسومي قداش نتصور انه 2050 باش نحيوهم هذوما بيانتو باهي خلينا نطلعوا فوق خلينا نكملوا جوست خاطر باش نكملوا الديتاي ثم ميغوار دو كورتوازي صاحبونا لا الجماعه اليمين عندهم ميغوار وعندهم الاومونيير اليسار يسوقوا ويسكت فوالا فهمت فوالا تشوف الكاليتي نتاعو جلوبالمون صغرون كان تجيك حيط شمس على جنب كبيره شويه تدوخك فهمت هنا هكا عندنا شوفوا في 3 بوزيسيون باهي وعاملين فازه تعجبني برشا في الجابوني
عند لي جابوني ما يعملش في البلار خاطر لا قدر الله كان يتكسر باللار باش تعاود تركبوا حكايه ما يرجعش كيما من الاول اكسيتيرا تلقى اللي فازت تعاود تسقل الفوق او طاح صحيت وناس وكي طاح وانت تطيح معاه في الفيزيتا صحيت سورتو تاع الفيزيتا امورك ماشيه جوست زاد حاجه اخرى ناقصه لا كودوار لا كودوار في الوسط هنا يفالي انه يكون ثم كودوار هكا ولا كانوا ينجموا يحطوه حتى في كرسي كوندكتور نخمو انا وياك نجيبوهم لي زاكودوار نبيعوهم وي والله ونركبوا هنا نجيبوا هذاك اللي يدخل هوني ويتعمل فوالا سور سو قولوا لهم مالا شو نعملوا ليسي سور روت وما تنساوش روت ونجاوب على الكيستيون هذيك وعندك حاجه اخرى تلقاو زاد لا فيديو نتاع لا فينيسيون اللي جبناها الثانيه في فيديو وحدها سيباري الفرق بين الزوز ا تو سويت